10 سنوات انقضت من عمر الثورة السورية، وقضية اللاجئين السوريين تزداد تشابكاتها يوما بعد يوم، وتتجذر مشاكلها أكثر فأكثر، لا سيما وأن المجتمع الدولي والدول المضيفة عاجزة عن إيجاد حل شاف لها، وأن مصالح تلك الدول تختلف في تعاطيها مع ملف اللاجئين من دولة لأخرى ومن نظام لآخر، لا بل وبين حين وحين. أرقام اللاجئين المرعبة التي تم سردها حملت دائرة اللاجئين مسؤولية كبيرة، فقامت الدائرة خلال الفترة الماضية في رصد ومتابعة أبرز مشاكل اللاجئين في المخيمات ومتابعة ملفاتهم العاجلة. دائرة اللاجئين السوريين، وفي إطار التشبيك مع المنظمات والهيئات والاطلاع على أحوال اللاجئين السوريين في الداخل والشتات، نظمت العديد من الزيارات، والتي كان أبرزها دراسات وتقارير عدة عكفت دائرة اللاجئين أيضا على إعدادها، حاولت من خلالها تسليط إضاءات قانونية على بعض حقوق اللاجئين المغيبة وعلى بعض الانتهاكات التي تطالهم، كبوابة للمراسلات المطالبة بعلاج المشاكل من قبل الجهات المختصة، وكنافذة لتسليط الضوء على نجاحات السوريين. فالسوريون اللاجئون ليسوا عبئا فقط، بل هم براعم نجاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تؤكد دائرة شؤون اللاجئين على أن اللاجئين السوريين حسب بيان المفوض السامي للأمم المتحدة يستوفون متطلبات تعريف اللاجئ الوارد في اتفاقية جنيف 1951، حيث إن لديهم مخاوف مبررة من التعرض للاضطهاد مرتبطة بأحد أسباب الاتفاقية. كما تؤكد الدائرة على وجوب تحمل المفوضية السامية لشؤون اللاجئين مسؤوليتها في تطبيق المعايير الدولية لضمان عودة آمنة وطوعية ومستدامة للاجئين السوريين، التي لا يمكن أن تتم مع استمرار أسبابها وجود النظام المجرم وممارساته الإرهابية. وتعتبر أن طرح قضية عودة اللاجئين قبل الانتقال السياسي وتطبيق قرار 2254 ودون اتخاذ أي خطوات لتوفير الشروط الآمنة لعودتهم، مثل تغيير القوانين السائدة في البلاد كالقانون رقم 10 المتعلق بالملكيات وقانون الخدمة العسكرية وضمان الوصول للوثائق الشخصية وإعادة تأهيل المناطق التي غادروها وتوفير سبل العيش الكريم، سيعرض اللاجئين لمخاطر عمليات الانتقام والاضطهاد من جديد على يد الأجهزة العسكرية والأمنية للنظام والميليشيات الطائفية التابعة له. يهيب الائتلاف بالدول غير الموقعة على الاتفاقيات الخاصة باللاجئين
الالتزام بأحكام القانون الدولي الإنساني والقانون الدولي لحقوق الإنسان فيما يخص ضمان عدم تعرض أي لاجئ يعاد قسريا للاضطهاد. ويحمل الائتلاف الوطني الجهات المسؤولة عن عمليات الإعادة القسرية المسؤولية القانونية والأخلاقية للضرر الذي يمكن أن يلحق بهؤلاء اللاجئين. يرى الائتلاف أنه يجب على الأمم المتحدة والمجتمع الدولي الاستمرار في تطوير الاتفاقيات والمعاهدات والقوانين الخاصة باللاجئين والعمل على معالجة الأسباب الجذرية لحركات اللجوء والنزوح الكبرى في العالم.